السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. Salam alaikum, j'espère que vous portez bien et soyez les bienvenus sur la chaîne Reactive Institute et bienvenue dans une nouvelle vidéo qui portera comme sujet un nouveau œuvre, le dernier jour d'un condamné. كما شفتوا في داكشي اللي داز وفي لوفر ديال انتيغون من بعد ما كملناها ضروري دائما كندير لا سيونس الاولى فيها دي زانفورماسيون على الروايه على الكاتب على التواريخ اللي مهمه حيت كما قلت لكم هاد لي زانفورماسيون مهمين النهار ديال الامتحان والنقطه ديالهم باش تكون مضمونه. غادي نعطيكم كاع دوك لي زانفورماسيون اللي غادي تستعملوهم واللي غيهمكم في لو جور ديال ليكزامان ان شاء الله الرحمن الرحيم. دونك غادي نبداو. عندنا لوتور، سي كي لوتور ديال هاد لوفر هذا. لوتور او الكاتب هو فيكتور هوغو. شكون اللي ما كيعرفوش فيكتور هوغو افيك في اي اش ماجوسكول؟ علاش؟ سي ان نون بروبر واللي انتريسي وبغى يفهم السلسله. راه دايرين اون سيري ديال ابروندر لو فرونسي. راه الدرس هذا راني شرحته وغنخلي لكم لو لين ديالو لتحت بالنسبه للناس اللي مهتمين وباغيين يفهموا هذا الدرس هذا. دونك سي كي فيكتور هوغو؟ عطيت هنايا واحد البيتيت présentation عليه. C'est un écrivain, poète et dramaturge français né à Besançon en 1802 et mort en 1885. دونك عقلوا على هاد جوج ديال التواريخ. عندنا الازدياد في 1802 والموت في 1885. عندنا لا دات ديال ليكريتور، امتى تكتبت الروايه من طرف الكاتب. الروايه تكتبت في 1828 1828 ولا دات دو بوبليكاسيون كانت في 1829، يعني التاريخ ديال الاصدار ديال الروايه. كنهضروا هنايا على القرن التاسع عشر. وغالبا كيجي السؤال ديال دي زوفر اللي كتبهم الكاتب. دونك هنايا غنعطيكم جوج ديال لي زيكزامبل، جوج ديال لي زوفر كتبهم فيكتور هوغو اللي تقدروا تعقلوا على واحد فيهم ولا جوج وديوه معكم ان شاء الله النهار ديال الامتحان، اللي هو لي ميزيرابل. كتب لي ميزيرابل في 1863 ونوتر دام دو باري في 1831. عقلوا على واحد فيه وواحد فيهم بلا دات ديال ليكريتور ديالو. دونك غادي ندوزو لواحد لو بوين اللي هو اسونسيال بزاف. علاش فيكتور هوغو كتب هاد الروايه هادي وشنو هو الهدف ديالو من هاد الكتابه. دونك لا فيزي دو لوتور او بيان لوبجيكتيف سيتي لابوليسيون دو لا بين دو مور. الهدف ديال الكاتب من هاد الروايه ومن هاد الكتابه هادي هي انه الغاء عقوبه الاعدام. وخصنا نعرفوا باللي عقوبه الاعدام تلغات سنه 1981 واستشهدوا بالكتاب ديال فيكتور هوغو اللي هو هاد لو ديرنيي جور دان كونداني. دونك النوع ديالو سي ان رومان ا تيز ou bien un roman engagé. سواء تكتبوا رومان ا تيز ولا رومان engagé، وحده فيهم وبجوج بهم صحاح. Où l'écrivain a essayé de décrire la situation que vit le condamné à mort à travers son choix d'un personnage fictif. Il parle à lui-même le monologue pour décrire sa souffrance. Et grâce à ce projet, Victor Hugo a pu convaincre le gouvernement français de supprimer la peine de mort. دونك فيكتور هوغو اختار لينا في هذه الروايه ديالو واحد الشخصيه اللي غادي تعاود لينا على المعاناه ديالها من لو مومون ابارتير من لو مومون فاش عرف باللي حكموا عليه بالاعدام. دونك غادي نشوفوا هذا الشيء باغ لا سويت وغنشوفوه اون ديتاي. غير هو هاد لو تيب هذا ديال انه واحد الشخصيه كتكون كتهضر يعني كتهضر مع راسها كتعاود لينا كديكري لا سوفرونس ديالها، كتكتب لينا وتعاود لينا على المعاناه ديالها، كنسميوها لو مونولوج. لو روجيستر اللي طاغي عندنا في الروايه سي ان روجيستر باتيتيك. هاد الدرس ديال لي روجيستر حتى هو غادي نديرو ان شاء الله الرحمن الرحيم ابري. مهم دابا اللي خصكم تعرفوا شنو هو لو روجيستر باتيتيك. هو الاسلوب اللي كتكون طاغيه فيه الالم، الحزن وسوء الحظ، la douleur, la souffrance et le malheur. عقلوا في le dernier jour d'un condamné كاين ان registre باتيتيك باغ اكس. هاد الروايه هادي هي واحد الروايه اللي هي حجاجيه اللي غادي يجي فيها فيكتور هوغو باش يعطينا حجج
و علاش هاد الحجج هادو pour supprimer la peine de mort باش تلغى عقوبات الإعدام. كما قلت لكم أنه اختار واحد الشخصية اللي غيعاود فيها اللي غيعاود لينا عن طريقها على المعاناة اللي كيعيشها واحد اللي محكوم عليه بالإعدام. يعني غيختار لينا واحد لو بيرسوناج فيكتيف اللي غادي فاش تطبق عليه هاد الحكم ديال الإعدام، غادي يشد ورقة وستيلو غيبقى يعاود على المعاناة ديالو وعلى كيفاش كيعيش الأيام ديالو هو كيتسنى فوقاش غتطبق عليه فوقاش غيتطبق عليه الإعدام. إن شاء الله هادشي يوم الرحمن الرحيم غادي نعرفوه، غادي نقراو وغنديروا ليه لاناليز اون ديتاي ابري في فيديوهات جايين. لا فوكاليزاسيون هي واحد الدرس اللي حتى هو غادي يكون ان شاء الله مبروغرامي في الفيديوهات اللي جايين. اللي خصنا نعرفو دابا واللي مهم هو انه لا فوكاليزاسيون اللي عندنا في هاد لو ديرني جور دان كونداني هي لا فوكاليزاسيون انترن. علاش فوكاليزاسيون انترن؟ حيت كاين فيها استعمال ديال لو برونون جو، وعندنا لو ناراتور سي لوي ميم لو بيرسوناج برينسيبال، يعني اللي كيعاود هو الشخصيه الرئيسيه، ولوتور ماشي هو لو ناراتور، يعني الكاتب ماشي هو الراوي. لي ديتاي ديال هاد الفوكاليزاسيون هادي غادي ندرسوهم في فيديو اللي غيكون سبيسياليزي لهاد لو كور هذا ان شاء الله. لي بيرسوناج، دونك لي بيرسوناج عندنا لو ناراتور هو c'est le condamné qui va nous décrire sa souffrance à l'aide de son journal de souffrance, le monologue intérieur. Donc اللي خصنا نعرفوا انه كما قلت لكم فيكتور هوغو بغى يهضر لينا على المعاناه اللي كيعيشها واحد الشخص اللي حكموا عليه بالاعدام. اختار لنا واحد الشخصيه اللي غادي تبدا تكتب واحد لو جورنال انتيم، اللي غادي تبدا تكتب داكشي اللي كيوقع ليها كل نهار وكيفاش كتعيش الايام ديالها وهي كتسنى في داك الحكم ديال الاعدام.